السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. نمشيو للمغرب. المدرب فوزي البنزرتي سادس هزيمة ليه مع الوداد، وضعية معاقده 2-0 على ميدانه على ارض طنجه، مرتبه سادسة. المشاركة في ال Champions League تبدو مستحيلة، الجيش والرجاء بعاد في الترتيب. الكاف، المشاركة في كاس الكاف، كاس الكونفدراليه هو الامل الوحيد. فوزي مازال باقي ساعة ولا؟ نعرف انه عندك شوية اخبار تاتي من الكواليس. لا، الحقيقة ما عنديش الاخبار، اما شوف c'est malheureux انه معناتها فوزي بنزرتي توصل معناتها les résultats معاه هكا. صحيح نعرفوا الظروف اللي تمر بها الوداد، ظروف صعيبة خاصة بعدم وجود رئيس النادي اللي ربي ان شاء الله يخلص وحله في شهر فضيل هذايا. donc نعرفوا الملاعبيه، عنده برشا ملاعبيه خرجهم فوزي ما عادش عينوا بهم. Donc ظهر فوزي راهو يخدم العام الجاي. واللي اعاده ترتيب البيت. اكيد العام الجاي ظهر ال projet نتاعو العام الجاي، خاطر اذا انا نعرفه معناتها سي فوزي ونعرفه بالكدا، اذا صابر هكا وب résultats خايبين هكا، donc راهو يبرمج المستقبل العام الجاي. لكن غريب خالد امر الوداد، يعني عمناول لعبت نهائي Champions League، لعبت نهائي ال African Football League ضد سان داونز، معناها هال chute libre هذايا معناها الحقيقة حاجة غريبة برشا. وسمعت تصريح لحسين عموتة قال ان وكلاء اعمال لاعبين يتحكمون في النادي وفي الفريق، فما وكيل اعمال قال عنده 7 لاعبين في فريق الوداد وهو يحكم في الفريق، وهذا راه موجود في عالم كرة القدم. مثلا مينديز كان يحكم في فريق الوولفز، عنده تقريبا من مدرب للأربعة، ممكن 14 ملاعبي ولا قداش ولا 10 ملاعبية، bon j'exagère كي نقول 14، فما 10 9 ملاعبية يحكم فيهم. اكيد الاجابة جاتنا من عند عموتة على الوضعية الحالية نتاع الوداد، وشفنا فوزي البنزرتي كان يظهر لي خرج 9 لاعبين في الميركاتو الشتوي وانتدب 9، donc ضرب مشى حط صبعه على الداء، وراو كان باش تصير عملية اسلاح. ما يفوتوه الامور هذه فوزي. لا ماهوش باش يفوتوه، وهو مادام حط صبعه على الداء يعرف ايش قاعد يعمل، وماهيش حاجة سهلة راك باش نجم تضرب الوكلاء هذوما، لانه انت ماكش باش تبدل فريق كامل. ونتصور اللي يمر به توا فوزي هو sabotage، sabotage ممكن من بعض اللاعبين، مؤامرة تحاك ضد فوزي من بعض الوكلاء اللي عندهم شوية لاعبين، لأنه فوزي ماهوش من المدربين اللي وكيل باش يجي يفرض عليه لاعب ما عنده حتى قيمة، ماهوش اللي يكلمه وكيل في التليفون ويقول له لعب لك ال joueur هذاك خاطر راني نسوق فيه حاجتي باش نبيعه في الصيف. فوزي اللي عنده في ساقيته يلعب، لكن خاطر اليوم نحكيو على الوداد عملت تعادل مع مرتبة 10 وعملت تعادل مع مرتبة 7 وخسرت مع مرتبة 11. معناتها à ce point الوداد ولا غير قادر انه يفوز على فرق في المرتبة 11 والمرتبة 10. ما نتصورش فوزي بنزرتي اليوم غير قادر انه باش يعمل les performances هذوما وهو ادرى. donc عموتة ولد الدار رانا وتعدى وجا فجرها وقال لك وكلاء لاعبين يحكموا، وقال حتى شكون فما يكلموه يقولوا يحبوا يلعبوا. وقت اللي هو عموتة حب يوقف الحكاية هذايا جاته تعليمات من الادارة قالوا له خلي الماء يتعدى. معناها ظاهره الحكاية. donc المهمة نتاع فوزي مش سهل، اما وين اشكاله؟ هو فوزي موقلوق، ينجم فوزي البنزرتي غدوه يهز روحه ويروح معناها، لكن يحظى بدعم الادارة. لا لكن الاسلاح الى متى؟ انت تراك تخسر الماتش الاول الثاني الثالث الرابع، ساعات تقلق تروح راهو، donc الاسلاح يوقف في شطر اثنين. واضح. بعد شوية باش نحكيو على.